السلام عليكم خوتي، كي دايرين خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم اخوتي فرحانة بزاف الصراحة راحة، حيت المناسبة ديال العيد الكبير. بغيت نشارك معكم اخوتي اليوم النهار ديالي مع عائلتي الصغيره، مع وليداتي وراجلي. اليوم اخوتي بغيت نبين لكم العادات ديالنا حنا المغاربة في نهار العيد، شنو كيفاش كيدوز عندنا النهار. اولا اخوتي عيد مبارك سعيد، يدخل لكم الصحة والسلامة باش ما تميتوا ان شاء الله. شوفوا اخوتي اليوم انتم كما كتعرفوا حنا المغاربة ضروري خصنا نلبسوا شوية التقليدي وداك الشيء كامل عارفين على حساب العيد وهذا والعائلة. هذا اخوتي هو الفطور ديالي المتواضع. المهم ضروري خصنا نقادو شوية الفطور، نتوما راه عارفين نصايبوا حريجات على حساب الدراري وداك الشيء، خصوصا الا جاب الله جاب عندكم شي واحد بحال هكا نهار العيد، ضروري خصكم توجدوا ليه الفطور ولا هكايا الغداء الا جاو عندكم. انا خوتي كما قلت لكم غندوزو غير انا والعائلة ديالي، وفي العشية ان شاء الله باذن الله عاد كنمشيو عند العائلة بحال هكا. وواحد الحاجة خوتي، غادي نقدم تحية كبيرة العائلة ديالي كبيرة، كلهم كنقول لهم عيد مبارك سعيد، والعائلة ديال راجلي حتى هما الا كانوا كيسمعوني حتى هما كنقول لهم عيد مبارك سعيد. وسمحوا لي انا ما جيتش عيدت معكم هذا العام، العام الجاي ان شاء الله باذن الله على حسب. المهم كنقول لكم عيد مبارك سعيد كامل المغاربة ديالنا والعائلة ديالي كلها. المهم فين ما كنتو دابا خوتي غادي نبقاو ان شاء الله باذن الله غادي نفطروا وغادي ندوز معكم الاجواء ديال نهار العيد كما قلت لكم. المهم داكشي غير ساهل، ماشي شي حاجة اللي المهم اللي فيها بزاف ديال هذا. تبعونا خوتي اليوم. المهم بقاو مع الفيديو ديالي، سمحوا لي بزاف اللي كنت مرتبكه، انتم عارفين على حسب اليوم العيد. انتم عارفين الروينه غادي يتفقوا معايا فيها، ضروري خصنا نغسلوا ديك الكرشه. المهم داكشي، المهم بقاو مع الاجواء، ما غاديش نكثر عليكم بالتفاصيل ديالها. المهم غير باش نشطوا واحد شوية، وبغيت نشارك معكم كما قلت لكم النهار ديالي. شكرا بزاف. دابا غادي نبقاو مع الفطور، غادي نمشيو نفطروا وغادي نبقى نرجع معكم. انا خوتي دابا مشيت جبت الصراحة شوية ديال المخامة في الصباح، حيت فقط درت شوية ديال الحرشه، وضروري نتوما عارفين انا نهار العيد. شكرا الصراحة راحة. وانت زعما ما تبوس لي راسي لا والو، نهار العيد وضروري خصكم تبوسوا الوالدين ديالكم راسهم. كما قلت لكم نضت الصباح درت شوية ديال الحرشه، عجنت شوية ديال العجين. انا ما كيبغيوش ليا الصراحة واخا كندير، شكرا الزين ديالي الله يرضي عليك. انا واخا كنبغي نعجن بالليل الصراحة ونديرهم في هذا كتسهلوا عليكم هذا، ولكن ما كيبغيوش ليا الصراحة المخامر بايتين وداكشي. ماشي ولادي غير راجلي ما كيبغيش لي انا الخبز بايت. كما قلت لكم انتم انا درت غير مخيمرات بحال هكايا، غادي نخليهم يخمروا بما الصراحة ذبحنا الحولي وداكشي، وغادي نجمعوا ديك الروينه ونرجع نطيبهم، وغادي نوريكم ديك الساعة اخوتي كيفاش غادي يطلعوا هاد المخامر ديالنا. كيجيو زوينين الصراحة مع القضبان. كما قلت لكم انا كما قلت لكم بغيت نشارك معكم النهار ديالي هكايا طبيعي، شنو هما الحوايج اللي كنديروا بلا ما نتصنعوا اخوتي، بلا ما نديروا حتى شي حاجة اللي هذا. ها نتوما كما قلت لكم غادي نقرصهم. الصراحة وليت كنهضر بزاف بحال هكا، خصني نهضر. ها نتوما هادي. المهم غادي نتعامل اليوم طبيعي عادي كما كديروا كامل اخوتي المغاربة في الدار، يعني بلا ما نقولوا بحال الطياب. احنا شوفوا اخوتي، شوفوا هادي شوفوا هادي، ها نتوما يلا عمر غتعاوننا في الذبيحة. نتوما عارفين الذبيحة ما خصناش نصوروها على حسب اليوتيوب، داكشي علاش غادي نخليوها حتى نذبحوا وغادي نوريكم كيفاش. ها نتوما غنوريكم كيفاش كنسلخوا ديك، كيفاش غادي نغسلوا ديك الدواره. صافي هذاك التر لي البوسه هذا الصباح. شكرا بزاف الزين ديالي. ها نتوما كما قلت لكم اخوتي دابا غادي نخليو هاد الخيمرات ان شاء الله باذن الله يخمروا، وغادي نطلعوا نكملوا كما قلت لكم ديك الروينه ديالنا في السطاح. المهم نغسلوا ديك الكرشه وداكشي كامل. المراة خوتي راه عارفين نتوما نهار العيد الراجل كيذبح وكلشي، ولكن الصراحة تما راه كتكون بزاف علينا حنايا، حيت خصكم تغسلوا ديك الكرشه، خص تسيق الدنيا، خص المهم نجمعوا ديك الروينه كلها ديال نهار العيد. وعاد خلينا نديو داك الراس يتشوط. اليوم غادي نوريكم واحد الفيديو زوين بزاف الصراحة راحة تتشوط هكا ديال الراس. غادي ندير هكا الولد خالي هكا كيشوطهم الصراحة نهار العيد من داكشي الرفيع. الراس ما كيخليش فيه داك الزغب وداكشي كامل الصراحة، كيجيكم حتى ساهل في الطياب وهكا بلا ما تبقاو تعوضوا. ها نتوما دابا غادي نكمل المخامر وغادي نمشيو ان شاء الله باذن الله باش نصوروا الحولي ديالنا ان شاء الله مين يتذبح، ماشي دابا تيتذبح، وغادي نوريكم ديك الساعة اش غادي ندير. ما حيتيش الشحمه. يلا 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 يلا. الروينه الروينه في هادشي ديال العيد. خصنا نحيدو الشحمه هي الاولى باش نخليوها تنشف. دابا تجي نوبتك، دابا تجي نوبتك. عندك تحطها في الماء، حطها فوق ليه، لا حطها فوق ليه غتهرس. لا لا، ماشي ديال هذيك. حط الفوق تما. هاد الدواره هادي الشمس قلباتني، ما خصهاش تطيح في الارض. اي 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 اي، فيك الشمس نزار. كيرضى عليا. شكون غياكل الدواره؟ ما فاطمة شدها. دير فيها كل الناس ولا هذا ولا نشرها نشرها ماشي مشكل، مزيانه هاني. مال اخويا، هادي ماشي شحمه، هادي ماشي شحمه، تبارك الله. oh là là، oh là là، نزار بغيتي قطبان à emporter؟ ها انت خصني نديرها رقيقه ياك. هي هاديك شحال ديال الشحمه عندي، نص ديال السلك. اللي بغى نصدر ليه الشحمه ها هي. دابا هادي الدواره ديالنا غادي نغسلوها بقى. راه هي الجنوي. فين هو داك الغراف اللي كان هنايا؟ ما عرفتش. كاين فين هو الغراف؟ فين هو الغراف؟ شكون اللي دار الغراف؟ انا. فين هو؟ انا. ايه ده؟ غادي نخويو هادي حتى هي. ها انت اخويا هادي حتى هي. شي لا ضروري خصكم تخويو هادشي ياك. هادشي تاكلو نزار. ها ها بابا، انا كون جات عليا غندوح هادشي كامل ديالي، ولكن الصراحة في التقليه كتجي زوينة. لوحي لوحي بقيت شيري علينا تما بالغراف. كاين ولا لا؟ هاد التقليه هادي مع كيف يكون فيها داك الوسخ ما كرهتيش اللوحيه. لا ما كتكرهيش اللوحيه، ولكن الصراحة في التقليه كتجي زوينة. ياك اسماء؟ شكون اسماء؟ جارتي. لا لا، وماما ماما كنتي وراه جارتي. يلاه قلت لك الناس ديال الرباط كيديروا التقليه، وحنا عندنا نفس هذا في السوس كيديروا الطاجين. انا شفتهم كيديروا الطاجين، كيديروا قطبان وطاجين. ولكن تحية لكلشي، حيت الصراحة حنا كاملين المغرب كامل عندهم هاد الروينه، بحال سوس، بحال طنجه، بحال مكناس، بحال فاس، مراكش. تحية للناس مراكش وكلشي. هادشي انا عجبك الحال دابا منين قلت لك تحية ياك؟ عجبني الحال. ما بغيتش نعطيك شي تحية اخرى شي واحد. غير قولي صور هداية. قدي داك الشعر، عرفتي داك ليا داك الشعر راه كيخرج عليا بديك الجنتابه. ولكن تيتيز ديال الدار. انا انت تيتيز استنى تجيك الغيرة. لا شكون اللي بغى الشوا؟ انا قلت انا. شحال غتاكل؟ شحال؟ هذا واحد. انت هاد هدايا شحال غتاكلي؟ جوج. نعطيك جوج. علاش لا؟ اتعطيها 10. هادي راه ضروري خصنا نغسلوها. انت الشي ها انت كنعمرها بالماء. هادي زوينة الصراحة في التقليه، كتجي واعرة في التقليه. بحال هكا شوية تشوف. فاطمة حقرت. تبارك الله عليك الجزار ديالنا، تبارك الله عليك. من هنا نقدر ما نبقى نمشيو انا وياك الجزار. ها انت الشي هادي دابا، ها انت عرفتي علاش؟ باش هادي في التقليه. عرفتي واحد الطريقة كنديرها، جيني نوريك هادي. شوف معايا، اجي تشوف. انا راه دابا كنهضر عادي، راه ماشي. شوف غادي نشوف واحد الطريقة كنديرها لهادي، وقولوا لي في ال commentaire الصراحة هذيك. قرب راه الشمس دوخاتني. قرب باش تشوف هذيك الطريقة اللي كنديرها انايا. ولكن الصراحة في التقليه كتجي زوينة. دابا راه غسلنا هذه مزيان، هذه راه غسلتها مزيان، ضروري تحيدوا من هذاك الوسخ هذا لداخل. ولكن انت شوف، قولي في ال commentaire شكون اللي كيدير هذه القضية هذه ديال الطفرة، انه كيطفر هذا المصرع. شوف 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 كي جاتك. غندير لكم احسن تقليه، ولكن ماشي اليوم. قال لك ما بغيناش التقليه، بغاو الطاجين. التقليه غنخليها حتى الغدا ونديرها لكم، ماشي مشكل. عرفتي دوك المخامر اللي جلست لتحت. غنلقاهم ماشي مخامر ولاو مخامر، حيت صراحة هادشي ديال الحولي كيشد الوقت. انا كان عليا في الصباح نطيبهم ما نخليهمش لدابا، ياك ياك. ها انت شوف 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 واحد الضفيره صراحة. دابا هادو راه كتسلقوها، غادي تسلقوها المرة الثانية كاين يبغيو نطيبوها، عاد ديك الساعة تنقطعوها. ها انت هادشي كي كتجي. وحليت عيني. ها انت شتي، ها شوف شوف قرب تشوف. ها انتم كيما قلت لكم شي الضفره ها هي، ها هي، وغادي نشدوها غادي نديروها الصراحة في الماء، نسلقوها شوية وعاد كنقطعوها. راه ملي كتسلقوها شوف ملي كتسلق راه كتجي ساهله في التقطاع، ماشي بحال دابا. دابا قطعتيها هكايا ناري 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 بنا الحفلة. لا ماشي معاك، ولكن غادي نتداركوا الموقف، سوف نتدارك الموقف. نزار موقف. قول لهم عيد مبارك سعيد، قول لهم عيد مبارك سعيد، ماشي عيد عيد عيد، قول عيد عيد مبارك سعيد. قول لهذا مصطفى ورشيد والحبيب اللي كيشوفوا فيك ومريم وهذا كلهم، قول لهم bye bye، قول لهم كي دايرين. كي دايرين؟ لاباس عليكم. لاباس عليكم. بسمه مهدي. بسمه مهدي. ميمه. ماما. جده. جده. وجدي. وجدي. قول لهم bye bye عليكم كاملين. bye bye عليكم كاملين. شيء. انت شوف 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 الجزار ديالنا ذبح لينا الحولي، تبارك الله عليك السي الجزار. النمرة ديالك فين غنلقاها الا بغيتك؟ لتحت في الدار. غنبقى نمشي معاك من هنا لقدام. انت ها شوف لبسوا الطابليات انا وياك، شوف انت شد الحولي وانا ندوز الموس، ولا جا فيك ماشي مشكل. حيد هذيك اللقطة والله. لا لا حتى حاجة ما غتحيد. ها انت شوف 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 اكبر سلسلة ديال النقره، ها انت شوف شوف السلسلة، شوف السلسلة والله الا درتها لك سلسلة. شوف شوف تقدر ديرها بحال هكا، ها انت دوفاس دوفاس. والله انت غادي ندوز هاد النهار هذا باش ما كان الضحك والنشاط. ها شوف دوفاس هذه دابا كتباع ب 3 مليون، 3 مليون هكايا. ها انت تقدر ديرها بحال هكا، تقدر. ويلي الناس كيسمعوني غيضحكوا عليا. المهم هذه ها انتم شوف شوف والله الا كتعجبني، راه في اخبارك. لا اخبارك هذه والله الا هكا باش كتعجبني الصراحة ملي كنديرها بحال هكا. صراحة عرفتي شنو غادي نديرو دابا؟ صراحة غادي نجمعوا هاد الروينه هذه وغادي نرجع نديرو من بعد القطبان، ياك، ونشعلوا ديك سميتو. دابا غنحيدوا هاد الروينه هذه باش نلقيو هاد الدنيا هذه ونطيبوا صراحة. يلا صايب معايا القطبان نزار. نقلب على باباكم هادشي. احنا دابا رجعنا كنصايبوا القطبان. هدايا صافي ساليتي من سير خلا ماشي مشكل هضره اسماء. دابا حنا كنصايبوا القطبان وغادي نديروا الطويجين ديالنا كيطيب. ساليت يا صافي فاطمة، دوز كاع السميات. غسلي يا اختي الله يرضي عليك الله يسهل عليك. فاطمة عندك جافين؟ سالي جافين. صبريت انا هبطت سالي ليا جافين. بلاش غسلي بالخل، ديري الخل وصابون. ماما شحال من قطيب بغيتو لا الواحد؟ نعطيك عندك طيب والله عندك طيب اصبر. شحال بغيتو من قطيب انا الواحد؟ كنعزل ليها. عينا عينا عينا. انا نعطيك النزار صبر. شحال من قطيب بغيتي؟ طيب انا الصراحة كاين تماره في هاد العيد اعطيني والله. ما غاتجلسوا تاكلوا هاد القطبان هادو حتى ها هو عطيتك. تتسخسخوا فيهم مزيان. ها هو عرفتي شنو ما كتاكلش. ها راه نديرها اصلا كان دابا. هذا القطيب ديالها نعمرو غير بالكبده. هذيك اصلا هذيك هي هذيك هي بقرة. نزار شحال بغيتي ديال القطيب؟ شحال بغيتي ديال القطيب؟ قول قول واحد. الصراحة لا غلا على مسكين. ها انتوا انا صافي قوة العيا وليت كنقطع الشحمه غير بيدي. حتى انا كان برافو عليك برافو عليك. حيد ندير الموس. خليني اقطع. لا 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 اضرب يديك اضرب يديك. انا اعرف خليني. لا لا اضرب يديك، هيا اضرب يديك اضرب يديك. وين ما نضرب. لا لا خليتها انسالي ونعطيك نتايا. شو انا عطيني نزار يعاوني في هذا. يلا صافي نزار عاوتاني جالس حدايا في الصحراء. ها انت نديرو القطبان باش نمشيو نشويوهم وناكلوهم، ياك؟ دينا لا ياك نزار؟ يا راكي طلابه. شوف حنا درنا زوين. هيا شوف درنا حنا واحد شوية غنمشي نشوطو الراس. شوية غادي نديو الراس الصراحة باش يجي داكشي زوين. ياك. المهم غادي نديكم معايا ال marché هكايا، ندي ديك الراس هكا نشوطو. المهم باش نكملوا العيد ديالنا وكلشي. دابا غادي نشوف ها هو هاد ديالك، ها هو، القطبان قولي. وغنمشي ندير ديك الطويج اللي كنت لكم وغنرجع معكم باش نوريكم الطاجين اش غادي نديرو فيه. دابا خوتي كلينا القطبان، الصراحة الحرارة العافية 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 العافيه، ما درنا في الصباح كلشي. شوفوا الحالة ديالنا كي ولات من الصباح لدابا، مع قلنا بلا ما نهبطوا الدار الاول وهادشي بقينا في السطح، كلشي الناس مشاو يديروا في السطح. غنجي نصور لكم من الفوق. دير دير دير، شوفوا خوتي السطوح، ها انتم شوفوا الناس، راه كلشي الاكثرية ديال الناس جالسين في السطح كيشويو. دابا من بعد ما كلينا القطبان غادي ندير طويجين وغنخليه فوق صافي راه سير حيد من الشيء. غادي ندير الطاجين ونخليه فوق المجمر حتى العشية وناكلوه كما قلت لكم. واخا كاع درنا التقليه واخا درنا سير صافي شفت التالية، واخا درنا التقليه واخا درنا كلشي ما غاديش يتكال. المهم حتى العشية كلينا القطبان. دابا ها نتوما غندير فيه الطياب وهذا ندير البصله. دابا عرفتي علاش راه ما كاين دابا لا هذا سميتو كوزينه لا والو، كلشي هنايا. جبت العطريه شنو درت؟ جبت العطريه الزبيب البرقوق وداكشي. غادي ندير البصله، واخ قولها لبابا قولها لبابا. المهم غادي نديرو لها هاد البصله هادي ونزيدو عليها الزيت وغادي نخليوه واحد شوية فوق هذا فوق المجمر باش يتشحر. ها نتوما صافي هكا غادي نديرو ديك العطريه. شوفوا العطريه انت بزار، ديك المروزيه، القرفه، خرقوم بليش والتحميره والملح. تنديروا لهم بحال هكايا. زيد خلط زيد خلط زيد خلط زيد خلط، حيد انيزار حيد انت بحال هكا وكنديروه وصافي. غادي نخليوه يتشحر واحد شوية، غنقطيه باش يتشحر وعاد من بعد نرجع ملي غادي يتشحر. المهم غنديرو منه طياب ومنه هذا الفيديو ضروري باش ناكلو داك الطويجي في العشية. ملي غيتشحر غنرجع معكم باش نوريكم عاد نزيدو عليه ديك البصله ديالنا وديك البرقوق وداك الشيء. شوفوا الحالة، شوف يقولوا لي في ال commentaire شكون اللي ما كيتكرفش نهار العيد، راه ضروري والشمس دوخات لينا راسنا. like انا خوتي دابا راه جيت للعكاري وسمحوا لي بزاف. دابا هاد اللقطة هادي تحيد لي منها الصوت، حتى جيت للدار عاد لقيت بانني بركت على سميتو، سمحوا لي بزاف. المهم هاد اللقطة هادي فاش مشيت لل marché، المهم باش ديت دوك الريوس ولقيت خويا نيت تمايا ولد خالي كيشوط الريوس. صراحة راح واحد الجو زوين بزاف ديال العيد، انتم كتشوفوا كما كتشوفوا زوين بزاف. السلام عليكم مشاهدين، السلام عليكم، مبروك عواشركم، سعيد وتعاود باش ما تمنيتو ان شاء الله بالصحة والعافية. كنتمنوا لكم ان هذا العيد هذا يدوز عليكم في احسن الاحوال، وعيد مبارك سعيد، والله يدخل عليكم بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو ان شاء الله بالصحة والعافية. علاش جبتي البوطه؟ البوطه هي اسهل طريقه دابا اللي كاينه دابا، كنشوطوهم حيت حنا كنشوطوها ديالنا ديال الدار، ماشي عارفه داكشي ديال الزنقة شوية كيكون شوية ما كيشوطوش مزيان. دابا ديالي وهادي سميتو هذا ديال الوالدة. هنا كنشوطو هنا باش ديال امي كاع ما تشوطو مزيان، شوطو ليها غير شوية وخلي ليها مازال فيها الشعر. شوف الروينه، شوف الروينه دابا مع العيد، شوف. لا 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 مع العيد شوف الروينه دابا ديالها ضروري، الله يسلمك ضروري. ها انت شوف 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 كي خاوية الدنيا، شوف كي خاوية الدنيا. ها انت صحاب المساكن الله يسلمك منهم وصافي. الشمس الشمس وقلب انت الكاسكيطه قلبها، لا ولا حسب الشمس. صحاب الزبل الله يسمح لنا. دابا عزيز سالينا اليوم من العيد ياك؟ لا واحد الحاجة بلاتي بلاتي والله الا صحاب الزبل الله يسمح لنا منهم وكنطلبوا منهم مساكن، راه عذبناهم مساكن ما معينش مع ولادهم وكيجمعوا الزبل. وشوف ديري داكشي اللي عطا الله. الصراحة هادشي اللي كاين دابا حتى الليل هما عاد يجيو يجمعوا. لا بداو مساكن والله الا بداو مساكن كيجمعوا ما يمكنش. بزاف ديال الزبل كاين. دابا سالينا الصراحة شي شنو عيينا مع النهار كامل دابا التسخيخ وداكشي. انا راه درت واحد الطاجين في الدار باقي كاع ما كليناه، تمشي عاد نصور. دابا الله سالينا الذبيحة دابا عاوتاني جينا اللي قطبان. ها انتم ولد خالي تا هو كيصوت ليه. انا بديت بالراس ديالي هو الاول. حرام، علاش زعما بديتي بهذا ديالك هو الاول؟ الراس ديالي باش نشوف واش يصدق ولا ما يصدقش. انا ديالي بعدا، انا ديالي. ها عرفتي اش غدير دابا؟ انا راه غنخلي لك هادشي وغنمشي. غنلقاك شوطتي هادشي كامل. ها شوطتو صافي خرجتو. سير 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 عندي ما يتسال. الفم الفم حرق الفم. لا بشوية بشوية جاية بجهة خصنا نحيدو الشعر. انا كنحيد الشعر، كنكرر الشعر. انت شو. كنتمنى انكم تابونوا عند الاخت ديالي في القناة ديالها، الله يسهل عليكم. بعدا كاين في القناه. انا ديما موجود. ديروا like و abonner. خلف الكواليس. ياك. خلف الكواليس. سير عزيز سير. نتمنى انكم تدعموها ب les j'aime و les commentaires يكونوا مزيانين. شوف ال marché، شوف ال marché عزيز، شوف صراحة هادشي مساكن موالين الزبل. والله عرفتي شنو دابا جاي لقيت مسكين واحد مول الزبل خدام. مسكينه راه. قسما بالله عرفتي هادشي كان دابا نيت راه غنساليو ان شاء الله، غنجمعوا الدنيا ديالنا، غنجمعوا داكشي في البلاستيك. عرفتي الدار جيب الماء من الدار، راه تقريبا سيق. اول في البلاستيك. اصلا انت كتشوط غير هذا ديال الدار، ياك؟ داكشي مزيان، راك عارفه هادشي ديال الزنقة مع داك الدراري مساكين. عرفتي شنو؟ وداير الحجره ديالك دابا انت هكا. شوفوا الزبل دابا راه ضروري، حيت دابا راه ضروري لا عرفتي علاش دابا شاده الزبل؟ حيت كضروري خصك تشوط في الزنقه. الدراري دابا هادو ديال الزنقة الله يهديهم كامل، واحد الخطرات ما داكشي كتعطي الراس، اما كيشوطوا لك بزاف، كيطيبوا لك كاع كيطيب. دابا انت قديتي، ها انت دابا. هادشي اللي كاين. دابا ديال من هذيك ما ديالي. هذا لا، هذا ديالك. ياك. لا تبارك الله عليك. المهم سبع صنايع، تبارك الله عليك. شتي. العيد راه هذا هو، هذه الاجواء ديال العيد. هذه الحلاوة ديال العيد. دابا دخل عليك بالله فيك، تكلمي دابا فين غتلقى الصراحة بحال العيد هكا؟ راه هذا هو العيد صراحه. العيد، تكون العيد فيها ماشي الماكلة. ضروري تصور الماكلة وتصور العيد هو صله الرحم. العيد هو صله الرحم مع الناس، صله الرحم مع الناس وتفرح ودير بزاف د الحوايج، ماشي هو العيد. بلاش خصو يرجع. صافي هذيك. شويه. اجي انت قول لهم تحيه، دير تحيه. تحيه. كريسي ديروا like مزيان. و abonner. اشتراك في القناه. فيكس. يلا. هادو غاديروا. هادوك ديال الناس. لا ديال عطاوني انا. المهم عمر دابا راه عمر، شوف عمر غير كليتي انت كليتي وانت تخرج للزنقه صافي. باغي خدام. خدام معايا، قلنا لي جبنا الريوس ديال الناس. عمر شد مزيان الحرارة. انتوما شوفوا ال marché كي خاوي، شوفوا ال marché كي خاوي. دابا هذا هو ال marché. شوفوا الدنيا خاويه، الناس دابا مسافرين، اللي عنده شي عائلة ولا هذا كيمشي عندها. كما شفتوا انا ما يمكنش ليا كاين نصور دابا نتوما. حافظ بغيت نصور الدراري ولكن كاين الدراري ليه غادي نصور. حافظ علاش حيدتيها؟ ضرب راسي حافظ، ضرب. ضربوا بد. ضربوا العافية بهذيك. هيا ايه ضربوا العافية بهذيك. داك سميتو ديال اليوم ديال راه حافظ. سير محمد، محمد محمد. هذا شي. حسن ضربوا العافية بهذيك الا قال لك ديال من ديال حافظ ديال من. لا رسو اجي رسو اجي. يلا سير. ضربوها بهذيك. شكون كتفكر حافظ؟ شكون كتفكر؟ ملي كتضرب تشكر واحد السطم ديالي، السطم القسم ديالي. اولا بحال غادي تدخل على راسك. هذاك بحال. عمر. لا واعر واعر. لا ما بغيتش، قال لي الحوايج. سير سير. لا ما بغيتش الحوايج، عندي الحوايج. سير عزيز سير سير. فاطمة ها هو ديالك. يلا سير. برافو برافو عليك. دابا هذا تبدا هذا. كتكون باش كتكون شي حاجة مزيانه كتشوط على يعني على داكشي اللي بغيتي نتيا، فهمتيني؟ دابا كتلقاي دابا شوفي هاد الشيء هذا. والشمس والشمس والصهد. لا لا دايرين parasol. لا دابا هادو شوطتيهم الصراحة. خايبين داكشي مزيان. دابا كتعطيهم الدراري وكيحرقوهم، فهمتيني؟ صراحة. من تما لفهم نيشان هما. دابا هادو ديالكم هنا الكوكوط. كتعطيهم الرجلين بعدا ما كتشوف فيهم، ما كتلقايهمش الرجلين. فوق شاركت معكم الاجواء ديال العيد كما هما طبيعيين، داكشي اللي كندوزو كاع المغاربة في ديورهم. المهم اخوتي دابا. دابا غادي نمشي دابا للدار ان شاء الله باذن الله باش نجمع عاوتاني ديك الروينه اللي بقات ونتغداو. كنتمنى خوتي ان هذا العيد يدوز عليكم بالخير وبالصحه والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله باذن الله كاملين اخوتي. واللي بغى شي حاجة في حياته يكملها عليه، واللي تمنى شي حاجة الله يسهل عليه في هاد العواشر هادو. وتحية كبيرة بزاف لكاع الناس اللي كنعرفهم، اي واحد كنعرفو كنقول ليه تحية كبيرة بزاف وعيد مبارك سعيد كاملين. اي واحد المهم جبتو في الفيديو ولا ما جبتوش، المهم اخوتي ما تنساوش ديروا ليا abonner وتشاركوا في القناة ديالي باش يوصلكم الجديد. انا راه كنشارك معاكم الاجواء ديالي في الدار والعيد. المهم شكرا بزاف، وما تنساوش اخوتي les likes les likes les likes les likes les likes.